أنباء عن اعتقال الرئيس السوري والبعض يتحدث عن محاولة اغتيال، والشارع السوري يترقب. دقيقة دقيقة، عاجل عاجل. الرئيس السوري ينفي الشائعات ب live على التيك توك وعم بيقول أنا حي أرزق وراح أقصي صاحب الإشاعة بس أعرف مين هو. ومتبوك رئيسك الشرتح لسه عايش. الشرتح بعد شائعات اعتقاله ظهر رئيسنا الشرتح بعد ما استقبله الفنان صالح الحايك عنده بالبيت، وهو عم بيقول بتشرف اني استقبل الشرتح صوت وممثل السوريين في المهجر. شرتح بيمثل السوريين مع بريم خصي ولا بلا؟ وقال شو؟ قال بيستغل صالح الحايك المناسبة لينصب الشرتح رئيس لقلوب السوريين. ما بدكم كمان رئيس لرموش السوريين؟ بنكرياس السوريين؟ طيبة قلب السوريين؟ طب ركبة السوريين؟ كونه ما ضل حدا ما ركب على ظهر السوريين. بتعرفوا انه اليوم بالمناسبات عم يكون الشرتح والمتشرتحين يلي مثله هن واجهة البلد؟ شوفوا بقى هالزمن المتشرتح يلي وصلنا له. والأحلى انه في كتير ناس بس تشوفه عم تركض لحتى تتصور معه. بقى بربكن بربكن هيك ناس ما بيلبق لهم يتنصب عليهم هيك رئيس، رئيس قلوب السوريين.